الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله هو الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله قال سبحان الله والله الذي لا إله إلا هو الملك سبحان الله سبحان الله سبحان الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله قرآن سے نظام کو سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، قرآن، قرآن. سبحان الله سبحان اللہ. سبحان الله عما يشركون سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان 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 الله الملك
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।